صاي راني جاي، راني جاي. صح راني جاي. تفضل. موالي حرفه كيما في مناسبة تاع ذبيحة، ذبحوا باطل. ما تذبحش يا عزيزي، ما ذبحوا باطل في سبيل الله. ما عندك ولا ما عندكش ما تذبحوش. من بكري من حيت اللي كانوا يخدموا كيما هاك عند الناس علموهم هذه الحرفة وحنا نتمشوا عليها بلي تذبح باطل في سبيل الله. انا كاع اللي يجي يذبحونا باطل والله ما شد عليهم الدراهم. كون يعطوك الدراهم يقول لك ما شدش الدراهم، ما شدش. يعطيها الواحد في سبيل الله في بلاصتك. بعد صلاة العيد نخرجوا كيما هاك، اللي الاول اللي عيط لك، الاول بغى مسكين بغى فقير بغى غني بغى اللي عنده، المهم الاول اللي عيط لي نذبح له باطل. كاع في شحال كيما هاك. انا خوالي كيعلموني ذبيحة باطل. تجيك حاجة عيب كون تخلص في مناسبات كيما هاك تاع عيد ولا بالك اسم ولا كيما هاك واحد باغي يذبح العرس ولا بالك تجي تخلص عليه. بصح عيد اضحى مبارك ما بالك ربي يبارك لك فيه. عيادات السنة راهم غاليين وزيدهم انت تغبنهم في سبيل الله.